تعرفوا بأن الشخير هو صوت صادر من خلال الأنف أو الفم نتيجة صعوبة مرور الهواء عند البلعوم. يعني تيكون واحد تضييق في الممر الهوائي، وتضييق في الممر الهوائي هو اللي تعطي داك الصوت اللي كتسمى الشخير. كل مشكل اللي كاين ديال الشخير هو انقطاع التنفس. انقطاع التنفس عنده واحد ردود فعل على اضطراب في النوم، وداك الاضطراب في النوم هو اللي تعطي هذه المشاكل كلها ديال حرق الراس والمشاكل، لان كميه الاكسجين اللي كتوصل في الحقيقه للدماغ ما كتوصلش، والغد ليه الانسان تيحس براسو في واحد الحاله ديال عياء مستمر، وخاصه رغبه في النعاس. كنديروا واحد الفحص بهاد لاباري هذا اللي خصكم لابد هذا. وهاد لاباري il est très simple لان تعطينا الكميه الاكسجين اللي كتكون اللي كتدور في الدم، وكتعطينا لو نومبر ديال توقف التنفس، ديال شحال ديال توقف التنفس الانسان كيدير في الساعه. في الليله الانسان ينعس مثلا 8 ساعات، الا دار 10 ديال لي زابني في الساعه المشكل تولي في حلقه الانف في الخطر. هاد لاغوتير هادي هو واحد آلة بسيطة تتعمل فوق السنان الليل الإنسان قبل ما ينعس، وتحيدها في النهار. عندها جوج الامتيازات. الامتياز الأول هو كتحيد الشخير، كتحيد انقطاع التنفس أثناء الليل. هذو من المسائل المهمة. الفائدة الثانية والمهمة بزاف هو أن الإنسان بارفوا بعض المرات ما تيكونش عنده مشكل لابري دو سوموي اللي كتكون فيه العياء. علاش تيكون فيه العياء؟ لان تيكون تيخدم بلي ماشوار ديالو اكثر من القياس، هو ناعس كون ابل ان ماراثونيان كي دور. البروكسيزم هو داك الضغط على الاسنان. ملي تنديروا هاد لي غوتيير فهمتي تنحلوا هاد المشاكل كلها، والانسان تصبح لوندومان في احسن ما يرام.